أخذ الزجاج أخذ الزجاج يا الخنافر فينك كي الشام سعادة حبيبي الشاطئ أخويا الخدامة أخويا ترى
شحال دابا من عام بزمان؟ لا عندي التصويرات ديالو هو هذا انتو كل بنات سيروا لعبوا يا الاولاد يا ولادو البنات وجايات جاو للموسم بغاو يخرجوا جاو للموسم بغاو يخرجوا هادو دوك الاولاد كل مدينة جابوا العدة وجو ما يولد وهي الأولاد جو من كل دوار بقى جابوا كل مدينة جابوا العدة وجو ما يولد وهي الأولاد جو من كل دوار بقى والنفار جابوا القدا والطبنا هادوك الولاد هادوك دوك البنات خايره راه ما طرب غير هنا تعب قاكا يا صديقي وهي الولاد راهم داو احنا الحمد لله وصلنا للوبرج على خير وبخير وصلنا لوبرز كما كتشوفوا مطر خلاب تبارك الله مياه الجبال الطبيعه الناس جالسين تفتحوا لي مع راسيتهم جفاف جفاف يحل برج بالودان انخفاض مستوى المياه كما تشاهدون رسالة الصورة
ادريس شي ميساج للدراري من باراج بين الويدان. على سلامتك. الله يسلمك. يلفك وحيك على خير. ومن هاد من هاد المنبر هذا بني ملال. شي بني ملال هذا؟ شتي من بني ملال كندوزو للافورار، من افورار كنشدو الطريق لازيلال، كنلقاو هاد البراج سميتو بين الويدان. اش غتقول الدراري؟ و كنوجه لهم واحد التحيه وكنقول لهم احنا ان شاء الله مستقبلا غادي نجيبو الدراري وشوفوا هاد المنظر هذا وشوفوا هاد المنطقه هادي تعرفوا عليها. منطقة مزيانة، منطقة خلابة كما كتشوف، الحمد لله هاد الجبال هالماء الطبيعة. وكنشكر هاد الناس ديال هاد المنطقة هادي لي حاسدهم أنا على هاد العيشة هادي على هاد المنظر هذا. مكرهتش أنا تكون ساكن هنا. ما حاسدينهمش ولكن كنتمناو حاسدهم وين؟ وقال لك عين الحاسود فيها عود. وتلكو فاتي عمود. الناس هادو زعما تبارك الله عليهم صحتهم أحسن عيشة في المغرب. كنقول ربما هي هادي عايشين في الطبيعة، عايشين جبال الماء صحتهم وراحتهم. وشنو كتقول على هذا الانخفاض اللي وقع لهذا البراج في مستوى المياه؟ المنطقه كتعيش جفاف، كتعيش هي انت واحد الضرر في الضرر صوره من الماء. وكنتمنوا الله سبحانه وتعالى ينزل لنا الامطار اللي باش تعطي شعله لهذه المنطقه هذه وتكثر المياه ديالها باش تكون احسن الأحوال وأحسن المناظر. كنشكرك أخي إدريس. العفو. وتنشكرك أخي جواد على هاد الاستضافة هادي وعلى هاد المجهود هذا. مرحبا. هاد الفرصة هادي اللي طاحت لينا باش جبتينا شفنا هاد المنظر هذا وشنا هاد الناس هادو وشنا هاد. مرحبا أخوي إدريس. مرحبا على الراس والعين. جواد من القلب الخالص وشكرا. الله يحفظك.